السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في ميلان مع الخوت كريم كوثر هنا تاكالو. دابا راه حنا فهاد شنو سميتها البلاصه كوثر؟ شنو سميتها؟ هذا فيكتوريا مانويل. المهم فيكتوريا مانويل ولا ما عرفت سميت دابا. يا هذا هو المول ايس. هنايا عندهم الايس. شنو كاين اخر هنايا؟ عجبتني انا هاد الزخرفه ولا شنو سميتها الموزايك، هادشي زويون. كاين قهاوي هنا على الجهه. نتوما كتشوفوا دوك المحلات الغاليين. شانيل هي هنايا. واو شي زوين هنايا. المهم حنا كنتساراو في هاد البلاصه هادي الزوينه الواعره، انا وهنا كريم خويا الصغير، ها هو ومراتو. نتوما كتشوفوا معنا. مرحبا بكم في هاد البلاصه الجوينه هادي. كما كتشوفوا دابا حنا في واحد القصر كبير كما شفتوا في الفيديو. قلت لكم السميه ديال القصر هنايا في لتحت. كما كتشوفوا هذا هو القصر. زوينه الدنيا هنايا، واحد الجو ما سخون ما بارد، المهم جو معتدل. شو واحد لافونتين قديمه، هنا. خلينا نوصلوا لتحت نشوفوا شنو كاين. ما كاينش، ما يمكنش ندخل. علاش شنو كاين هنايا؟ كاين الموزي. دابا حنا جالسين كنقلبوا على واحد البلاصه، ضروري ما تكون عندك هنايا الجي بي اس. حنا غاديين ليه.